كي قال لي هكذا حسيتو liquidé فيا direct، تعمرو عينيا بالدموع. هو تحسب فهم واش حسيت. طلع لي راسي بيدو ومسح لي لاشاري بالحنانه وهدر وهو يمسح لي في دمعتي. شحال عندي من طفله انايا. خزرت فيه وهدرت بصوت فيه نبغى تاع بكا، قلت له زوج صح على بالك بلي انتيا واختك عويناتي ولا لالا؟ كان نصيب ما تبعدوش كامل عليا، نحطكم في قلبي ونغلق عليكم. بصح انت راك تقول لي روحي يا بنتي اختك راهي مريضه، انا كان جات بيدي ولا غير دركا نروح نجيبها. بصح شفتي يماك واش قاتل بلي قتلها ما نقدرش نجي دركا. هزيت له راسي بايه وكملت نسمع في كلامه. صح قولي لي كان جات فيك انتيا اللي مرضتي اختك ترفدك ولا ما ترفدكش؟ ترفدني. اي علاش ما حبيتش تروحي ليها؟ ماشي affaire تاع ما حبيتش، مين توحشكم سهلة. نهار اللي تتوحشني بنتي ترفدي التليفون تاعك قبل ما تكملي الهضرة معايا تلقايني عندك، حتى انا ما نقدرش نبعد على عوينتي. يا اخي قلت لك باللي الدار سماطه بلا بيك. ضحكت بالفرحه وشفت خويا اللي رمى روحه فوق البنك وهو يضحك، اسمه منعم. قالوا يا ودي خليها تروح، قال لي يا ودي روحي روحي برك، ولا غير رحمة ربي من جهة انك تنقصي علينا الخبزة ومن جهة نتهناو من حسك، راكي صارعتنا هكا هي الحلوفة. معليش معليش، المرة الجاية اروح عندي وقول لي شدي لي هذا الدرس، ولا فهميني هذا، ولا جبدي لي شعري، ولا غسلي لي باسكيتي وتشوف. سكتني غير بوسه على خدي، حسيته غير سحللي وبدا يضحك. درت لماما لقيتها تشوف فينا وتتبسم، حطيت راسي على حجرها وجبدت رونق اللي كانت لاهية مع التليفون. هيه كلمة ما سمعتها، كانت في التيك توك تموت عليه، وين نمد لها التليفون تاعي تدخل فيه. كملنا قصرتنا اللي ما تخلاش من الضحك وتمسخير، وسيد بابا يبلومبي لي ضرستي كي نولي parce que بدات توجعني. بابا يخدم dentiste، وقيلا ملي بدا يخدم رحت ليه مرة واحدة باش ينحي لي ضرسه، ما جا ينحي لي حتى خرجته من رحمه ربي. قال لي احمدي ربي اللي جيتي بنتي. قال لي ايه، وانايا عليها وطلعت لبيتي، جبت الفاليزه تاعي بديت نجبد في الحوايج اللي نستحقهم. بابا قال لي يومين برك وانايا على بالي بلي راح نطول. ديت زوج سراول، زوج les chemises مع pochette و basket وخمارات زوج، وديت شوية بيجامات ملاح مع البرد هكا نستحقهم. والمكياج ما حبيتش نكثر parce que اختي عندها حوايج، ايا قلت نلبس معاها غير les produits شغل داخلين لازم نديهم انايا ما نقدرش نستغنى عليهم. والحوايج تاع الخرجه اديتهم للاحتياط، بلا ما ننسى روبه تاع عراس كنت خيطتها انايا princesse، تهبل تهبل، les couleurs تاعها في الازرق الملكي. كملت رحت وجدت الكابة تاع رونق، حطيت لها فيها الحوايج اللي جبتهم واللي شريناهم لها حنايا. كملت واخيرا تكسلت في بلاصتي وعيطت لصحاباتي ب la cam، قلت لهم بلي راني رايحة عند اختي بالسيف باش امنوني. حتى بديت نحلف في نص هضرتنا، قلت لهم يا البنات ما قلت لكمش. نطقوا كامل مع بعضهم واش كاين واش كاين. قمت تلاقيت مع نصر الله اليوم، يا ربي كان يهبل، باس رونق وراح. ضحكوا عليا وبداو بالهضره اللي ام الفا نسمعها من عندهم. من نيتك يا جدك داير كز بالحشا خلقت ربي، دايها في روحه بزاف، حلاب تاع دعاوي الشر. ايو ليكيديتهم بالضحك انايا وكوبيت عليهم. حطيت راسي على الكادر وبديت نخمم صح واش عجبني فيه يا ربي، طفل ماشي مليح وانا من نيتي اوف راح نهبل. ما كنتش نحبه mais كان عندي اعجاب من جهته. مع الاول كنت نتمسخر بصحاباتي ونقولهم راه عاجبني، حتى ولا صح يعجبني، وندمت على التبهليل تاعي. هو اصلا jamais هدر معايا، صح يشوف فيا وكامل هكا، mais ما يقدرش يهدر معايا من جهة يخاف مولاد عمومي وبابا، ومن جهة واحدة أخرى حاطني مخطوبة parce que واحد الخطرة بنت خالتي دارت ال fiançailles تاعها في دارنا. ودارهم ضيقه شويه. ايا جابوهم ليا وللحومه كامل، حاسبتهم بلي انا اللي تخطبت، وحتى انا ما عييتش روحي بلا ما نقول لهم لا لا. فطنت من سرحتي على صوت رونق تبكي، ما نعرف كيفاش صوتت من بلاصتي ولحقت ليها. اوف، لقيتها غير مع اخويا كان يهز فيها ويلعب معاها. بابا شري لها شكاره شيبس وهو نحالها لها. اوف، خلعتني الستوته. نحيت له الشيبس هذاك من يده ومديته لها. بعدها حطيت يدي على قلبي اللي كان يخبط بال fort. والله غير رونق ربيت عليها الكبده، صاي خاف عليها اكثر ما نخاف على روحي. نهار اللي تديها اختي عندها تولي كل المهبوله، حتى ماما وتفيق لي تبدا تزقي عليا باش نعرف باللي صح عندها الحق. رفدت رونق ديتها للكوزينة، مديت لها تاكل وغسلت الماعين تاع العشاء بس كانوا اتعشاو. بعدها طلعت جبت المرطب تاع نيتروجينا، درت فيه وجهي، زدت مرطب للشفاه ورحت رميت روحي على البونك تاعي. غير غمضت عينيا رقدت قباله بس كنت ميتة بالنعاس. فات ليلة بخير والحق الصباح نضت من 8. اول حاجة درت روتيني الصباحي، بعدها نضت خملت بيتي باش نسيق وزدت البيوت الاخرين، هبطت شريت pâte jus وبديت نسيق. ما جيت نكمل حتى ل9:30. المهم كيما يقولوا الصح في النقا. نقيت الكوزينة مليح parce que على بالي دوكا ماما تولي تخدم وحدها وما هنانيش خاطري نخليها هكذاك الدار. بعد ما كملت كل شيء قالت لي ماما واحد الساعة ويجي باباك. ايا طلعت direct هكا لبيتي، دوشت ودوشت الرونق، جبدت شعري وشعر رونق ورحت لبست حوايجي يعني اللي هما سروال باداليفو في ال noir مع liquette noir، basket rose مع خمار rose، وفي وجهي اكتفيت انيا غير ب crème soleil وغيسيل مع ليونا و rouge à lèvres في ال rose. رشيت ريحتي بلا ما نستغنى عنها زارا، واكيد اكيد درت الرونق، لبس لها الحوايج اللي شريتهم لها، شورت جين ازرق مع تريكو قصير في ال rose و basket rose. درت لها queue de cheval هكا جاتها تهبل مع هي شعرها طويل، ورشيت لها من ريحتها. وانا يا نهدر يا عمري على قلبي تهبل تهبل، روحي روحي نبوسك. هزت لي راسها بلاله وحطت يدها على وتقول لي ماها وعلاش ما درتي ليش مكياج؟ ضحكت عليها هكا بالصوت ولميتها هكا نبوس فيها ونقولها انتي العمر ما تحتاجيش مكياج. ايا حنايا هكذاك بعد ما سمعت ماما تعيط لي باش نروحو، درت ريحتي وتليفوني وكيتمانية طبعا في ال sac وشديت رونق هبطتها. الفاليزات اصلا كانوا لتحت، غير نزلت اول حاجة درتها هي رحت قباله للطوموبيل، رشيت ريحه تاعها spéciale بس كون نركب فيها هكاك ماشي غير تحكمني الغمة. ركبت قدام بابا كي عادتي وخليت ماما ورونق من اللور ومن عم ثاني خويا اللور. درت شوية غنا في الطريق وبديت نتصور ونضحك مع دارنا. ما نعرف كيفاش جز الوقت ولحقنا لدار اختي. الطريق فيها 3 سوايع تحسب درنا فيها نص ساعة. حبس بابا الطوموبيل وعيط لاختي باش يقولها بلي لحقنا. انا قعدت نخزر هكا في حومتهم تقريبا عندي ملي زادت رونق ما جيتش عندها. عندهم واحد ال calme malgré كاين cosmétique mais calme. وهذه الحومه كيما قلت لكم ساكنين فيها كامل la famille تاع راجلها، يعني حي عايشين في ال calme. واني اكره حاجة عندي هي ال calme هذا يا خلايا. ولفت الخضارين والقهاوي والذراري يتعايطوا ويلعبوا ويزقيو من جهتنا يلعبوا في الماتش ومن جهة من هي يدابزوا وهذوك يلعبوا في البي، كل واحد وش يلعب. جهتنا فيها بزاف l'ambiance، لهنا طفل ما يسعى تحسب ما عندهمش الولاد. لا علينا، نزلت اختي عندنا وفتحت لنا الباب بعد ما هبطنا حنايا من الطوموبيل وبدات تسلم وتعنق. ما جات تطلقنا ب66 مديناها القضيان اللي ديناه. انا طلعت الفاليزه تاعي وتاع رونق مزيد دخلت تاعها وحدها. تالي راهم قالوا هذه راهي جاية. وقيلا تعقب la vacances كامل هنايا. فتنا للصالون قعدنا وهي معانا تقصر وتضحك، malgré مسكينه صح تعبانة ومريضه وعيانه، وجهها كان كل الحبة تاع القارص، mais هكذاك ودرت لنا الفطور. ورونق الستوته غير شفتها بدلتني خلاص. كنا فطرنا وكملنا، رحت عاونتها في الماعين، مزية عندها الماشينه اللي تغسل lave-vaisselle، يسمى خملت برك ما جيت نكمل كان جا شيخه وعجوزتها، سلمنا عليهم وهبطنا معاهم بس كانوا دايرين نفطروا عندهم. اختي طيبت دار عجوزة اختي تهبل تهبل الله يبارك، style تاع الاتراك، surtout الصالون تاعها، même اختي دارها تصميم تاعها ماشي كامل تاع الجزائر، ربي يزيدهم ان شاء الله. على كل حال قاعدة في وسط السلايف اختي ونكيل فيهم بالوحدة، ايه حاشا خلقت ربي كي دايرين زواخين تحسب حاكمين الارض، ما يعرفوش كامل يكسروا هضرتهم غير على الذهب اللي خرج جديد. اوف ما نعرف كيفاش حكمت فمي ما répondيت لهمش انايا. في الحق عجوزة اختي هايلة سكر، تقصر تضحك وتبقى غير تسقسي فيك لكش ما خصك ولا هكا. المهم كنت قاعدة في وسط ماما انقصتها باش تخزر فيا، وغير شافتني هدرت عند وذنتها بشوية: ماما ما نعرف بنتك كيفاش راهي حامله ذو العباد، انا وكان نزيد معاهم شوية نعاشي يا قاتله يا مقتوله. شرعت لي عيني هكا تاع غمي فمك عليا، وقالت لي اسكتي، بديتي بالسميه الجنيه، اسكتي اسكتي عيب. خرانا في وسط الجماعة، هادري كاش حاجة راكي كي الصنم، كل ما جيتيش بنتي نحسبك بكوشه. قلبت عينيا وقلت لها يا ودي خليني كون نحكي هنايا نلبسها نسكت خير. تبسمت لي تاع فوق القلب وخزرت لي الخزرة الأسطورية تاعها تاع من بعد ونتفاهموا، ما ديتهاش عليها انايا ودرت لاختي نقصر معاها ونضحك. فات الوقت مع القصرة وجا الوقت اللي يروحوا فيه ماما وبابا، بس كانت لحقت العشية وبابا ما يقدرش يسوق في الليل، من واحدة الضربة هكا دار accident ولا يخاف، مزية ربي سترو، ضربة جاتو غير في يدو برك. كنت واقفة مع بابا عند الباب معلقة فيه معنقاتو، تحسب هذيك اللي تودع في والديها في الصبوحي تاعها. اختي قدامي تضحك عليا وانا معنقه بابا. خرجت معاه حتى لبرا، جبدني عليه وقال لي وهو يمسح في دمعتي: اواه يا بنتي انتي هذا الحال ما نزوجكش ولا نجيب نسيبي يسكن معايا. شفت في راجل اختي واختي ومنعم وحتى ماما طرطقوا كامل بالضحك. ضحكت معاهم وهبطوا لي زوج دمعات، مسحتهم وقلت خلاص وشكون قال لك انايا نتزوج ونخليكم، غير هذه اللي ما تصراش. اخبطني من عمل ظهري وقال لي هو يغمز في بابا: زعما حنايا امناك، قولي مازالوا ما خطبوكش برك وخلاص. شافوني نشبه لجعفر. خبطته هكا بيدي لكتفو وقلت له شوف لي يا بابا، شوف شوف كيف راه يضحك عليا. ناض يضحك عليه هو ومن بعد ناض يزقي عنه. ايا خلي اختك déjà البارح برك خطبني فيها موح المهبول، وقلت له خلي حتى تجي من عند اخوتها ونمدها لك. شرعت عيني على وسعهم مخلوعة على القصفة اللي راني ندي فيه من عند بابا وخويا من عند دارنا كامل قدام راجل اختي. ورحت عند ماما اللي جبدتني ليها تزقي عليهم في زوج وهما غير يقصروا، تحسب حلات لهم القصرة غير في الباب. كنت قدام ماما قاعدة توصي فيا على اختي وانا نحرك لها في راسي غير بايه، حتى لحقت لل sujet تاع الطياب مديت لها بيدي وبقيت نحسب بيهم، وفي نفس الوقت نهدر ونعوج في فمي. شوفي ماما نسيق ونغسل الماعن والحوايج ونطوي الخزانة وندير كل شي كل شي كل شي كل شي كل شي غير الطياب اللي ما نطيبش، وراكي عارفة ضربتي ايا ولات ضربتني للراس، وهي تقول لي عورة يا اخي ولا غير عورة، محسوب التالية تاع البنات. ضحكت انايا عليها وطلعت راسي، قابلني واحد راكب في الطوموبيل ويخزر جهتنا، زدت zoomيت مليح مليح، يا جدك يا جدك بانوا لي زوج، ايه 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 يا يما يا يما كي دايرين. واحد كان قاعد وين يسوق في يدو قارو، وواحد كان مرجع راسو اللور. بقيت انايا نثبت فيه parce que بان لي يشبه شوية لراجل اختي. عبد الحق، حنايا نعيطولو عبدو، ماشي فيه كلش parce que راجل اختي ضعيف شوية عليه، وهذا يبان من الجوغ اللي خشان. حتى شفتو شافني باللي راني نخزر فيه، طلع يدو الفوق وورا لي الخاتم تاعو، زعما راني خاطب ولا متزوج ولا ما نعرف. ولكم ان تتخيلوا الموقف اللي طحت فيه، يا ارض انشقي وبلعيني. في حالتي العادية normalement راني نحفر في قبري. ولهنا نكونوا كملنا الجزء تاع اليوم، نتلاقاو في الجزء الجاي ان شاء الله. ما تنساوش les j'aime و les commentaires تاعكم الشابين، واكيد اكيد اكيد الاشتراك وال partage. نحبكم بزاف ونموت عليكم. اذا كم حابين نكمل الحكاية قولوا لي، الا لا لا نحبسها عادي ونجيب العسولاتي حكاية واحدة اخرى ماهمش سامعينها. bye bye.